ازيكم عاملين ايه؟ انا حسن المراغي وانت وانتي بتتفرجوا على ديجيتال ماركتنج لابس، معامل التسويق الرقمي. في المعمل ده هنتكلم على ازاي الناس بتوصل لاقتناع انها تعمل اللي انت عايزهم يعملوه في الرساله التسويقيه بتاعتك او في الرساله الاعلانيه بتاعتك. لما تعمل تسويق او اعلان ازاي الناس بتوصل للاقتناع ده، فازاي انت كمان تقدر تقنعهم. ده ليه علاقه بايه؟ ده ليه علاقه بحاجه اتكلمنا عليها اسمها معادلات كتابه المحتوى او معادلات التسويق او معادلات المحتوى التسويقي. فدلوقتي احنا هنعمل ايه؟ هنربط ما بين الثلاث حاجات دول. الثلاث حاجات اللي هم مكونات الاقناع، الاستمالات، والاوشن او البيج فايف او السايكوجرافي، واللي هو مستوى عميق شويه او مستوى اعلى شويه من فهمك لشخصيه العميل الافتراضيه، شخصيه العميل اللي انت بتوجه لها رسالتك التسويقيه او رسالتك الاعلانيه. الحكايه هنا ايه؟ الحكايه هنا ان احنا بنشوف الناس بتوصل للاقتناع ده ازاي، الناس بتوصل لانها تاخد القرار انها تعمل اللي انت عايزه ازاي، او انها تقتنع بالرساله او الفكره اللي انت بتوصله لهم ازاي. فتقدر ان انت تعمل ده، تقدر تشتغل عليه بقى بطريقه عكسيه فتنفذه. وبنفس الوقت كمان انا عايز تبقى المكونات دي عندك موجوده وانت بتسمعني منفصله، وتبدا تشوف الرابطه ما بينهم ازاي. ولذلك في كل المحتوى اللي فات ده وكل الدروس اللي فاتت دي كنا بنشتغل على المكونات اللي توصلنا للنقطة دي في موضوع المعادلات، سواء كنا هنسميها معادلات كتابة محتوى أو سواء كانت هي معادلات تسويقية. معادلة معينة، استراتيجي تسويقية أنت بتستخدمها عشان توصل بيها إنك توصل رسالتك اللي أنت عايز توصلها للعميل بتاعك. فكلمنا على مكونات الإقناع الثلاثة اللي هم كانوا الإيثوس والباسوس واللوجوس، أو المكون الأخلاقي والمكون المنطقي والمكون العاطفي. واتكلمنا على الاستمالات الخمسه او الابيلز الخمسه، واللي هم اختصرناهم في كلمه فريش، FRESH، واللي هم فير، راشونال، ايموشنال، سكشوال، وهيومر. واللي هنا الاف اللي هي الفير اللي هي استماله الخوف، الار الراشونال اللي هي الاستماله المنطقيه، الاستماله باستخدام المنطق. وبعدين FRE الاي اللي هي الايموشنال اللي هي الاستماله العاطفيه او الاستماله باستخدام الحاله العاطفيه اللي عندك. FRES اللي هي سكشوال واللي هي الاستماله باستخدام الحاله الجنسيه او الاستماله باستخدام الاثاره الجنسيه او السكشوال كرنسي زي ما كنا بنقول عليها العمله الجنسيه. وبعدين الاتش في فريش واللي هي الهيومر واللي هي الاستماله باستخدام الضحك والهزار والكوميديا والنكت وكده. فهم الخمسه: فريش، FRESH، فير، راشونال، ايموشنال، سكشوال، وهيومر. ده كانت الاستمالات والمكونات الثلاثه اللي احنا اتكلمنا عليهم. واتكلمنا على اوشن وازاي ان اوشن وازاي تركيبه البيج فايف دي بتخليك تفهم اكتر العميل بتاعك وانت بتشتغل عليه. طيب المعادله اللي احنا بنتكلم عليها او المعادلات اللي بنتكلم عليها، اي معادله ليها مكونات بتدخل في المعادله، وبعدين في تفاعل، وبعدين في نتيجه. كويس؟ التفاعل ده اللي بيحصل في المعادله اللي احنا بنتكلم عليها هو تفاعل ما بين مكونات الاقناع اللي موجوده في المعادله بتاعتك والابيلز اللي موجوده في المعادله بتاعتك مع الاوشن، مع البيج فايف، مع المميزات الخمسه او السمات الخمسه بتوع الشخصيه. ودي اللي احنا كنا قلنا عليها انها الطبقه الثالثه او الرابعه اللي احنا بنضيفها الى شخصيه العميل الافتراضيه، بحيث يبقى عندك شخصيه عميل افتراضيه محترفه جدا ومتميزه جدا. طيب التفاعل ده شكله ايه؟ ايه اللي بيحصل هنا عشان نقدر نميزه مع بعض؟ التفاعل ده ما بين مكونات الاقناع والاستمالات. بيتفاعلوا مع ايه؟ يتفاعلوا مع الشخص. يعني ايه الكلام ده؟ لما تيجي تعمل اعلان قلنا ان خلي بالك في مكونات الاقناع اللي موجوده دايما بيبقى فيه مكون اعلى من الباقي. فممكن يبقى الايثوس اعلى من الباسوس واللوجوس، ممكن يبقى مكون ايا كان بقى الاخلاقي اعلى شويه. ده بيختلف على ايه؟ بحدده ازاي؟ امتى بستخدم مكون اخلاقي اعلى شويه؟ ليه قلنا واحنا بنتكلم عن الابيلز ان احنا ممكن نستخدم ايموشنال ابيل معاها راشنال ابيل، وان دول اكتر حاجتين الناس بتستخدمهم: الاستماله العاطفيه او الاستماله باستخدام الحاله العاطفيه، والاستماله المنطقيه باستخدام المنطق. هم دول اكتر حاجتين الناس بتستخدمهم. طب دول بختارهم ازاي؟ بختار تركيزهم ازاي؟ ازاي بختار او اقرر ان انا هستخدم ايه من الاستمالات الخمسه دي بتركيزات عامله ازاي؟ وازاي اختار ان انا او ازاي انا اقرر ان انا هستخدم مكونات دي، مكونات بتاعه الاقناع ازاي؟ بختارهم بناء على شخصيه المشتري. فبشوف في الاوبنس، بشوف في الكونشنشسنس، بشوف هو فين في الخمس حاجات بتاعه اوشن اللي احنا اتكلمنا عليها، ايه اللي هينفع معاه اكتر من دول. فلو هو حذر جدا، لو هو عنده حذر وعنده تحفظ
وده احنا اتكلمنا عليه في الخمسه واحنا بنوصفهم. فيبقى معنى كده ان انا محتاج ان انا استخدم الراشوناليتي اعلى شويه وسبورت بالايموشن. تقول لي طب اعرفها ازاي؟ اقول لك بالمنطق. انت شوف نوعيه الشخصيه اللي انت اتكلمت عليها دي اللي قدامك، وشوف انت ايه اللي هيقنعها اكتر، ايه اللي هيمشي معاها اكتر. تقول لي بس مش شرط ان هو يمشي معاها. اقول لك صحيح، ما هو انت فعلا ممكن يبقى يعني دكتور نفسي مخضرم ويجي تديله الاوشن دي فيقول لك تركيبه منهم، او يقول لك انت ممكن تستخدم كذا او كذا وما تنجحش. لكن في الغالب لما انت بتستخدم المنطق بتاعك وبتشوف منطقك انت وانت بتفكر يعني، وبتشوف التناسب ما بين المكونات الاقناع الثلاثه والابيلز اللي بيمشي منهم مع شخصيه العميل الافتراضيه بتاعتك في المستوى بتاع اوشن ده، مستوى الفهم لشخصيه العميل الافتراضيه باستخدام اوشن، هتوصل لان انت توصل لتركيبه اكيد فيها مستوى عالي من النجاح. ومع الريسيرش ومع البحث ومع التجربه هتبدا توصل للعميل بتاعك، العميل المحتمل بتاع الخدمه دي او السلعه دي بيحب ايه وتشتغل له ازاي. فاحنا بنقول هنا ايه؟ بنقول ان انت اي رساله تسويقيه بتديها للناس، اي رساله اعلانيه بتديها للناس، بتعرض الناس ليها، بتعرض الجمهور المستهدف بتاعك ليها، الجمهور المحتمل بتاعك ليها ايا كان، المفروض انها توصله لحاله شعوريه بناء عليها ياخد بقى الفعل اللي انت عايزه ياخده. تقول لي الله طب بس في حالات هو ما فيش فعل، يعني في حالات انا بس عندي رساله، عندي مبدا عايز اقنعه بيه، عندي فكره عايز اوصلها له، عندي رساله عايز اقولها له وما فيش فعل. فاذا انت هيبقى هدفك هنا ان برضو الرساله دي تخليه يفكر في الرساله بتاعتك، يبقى التركيبه دي هتخليه يفكر في الرساله بتاعتك، هتخليه يبدا يقتنع باللي انت عايز تقنعه بيه. لو انت حتى لسه في الاول في المعامله معاه، على الاقل يسال نفسه مجموعه الاسئله اللي انت عايزه يسالها، بحيث ان انت تكون بتمهد بعد كده لرسائل اخرى تشتغل عليها، او ان انت تبقى رسالتك التسويقيه فقط لتوصيل فكره او فقط لتوصيل رساله معينه انت عايزه يسمعها او انت عايزها تسمعها وتعمل منها حاجه او تقتنع منها حاجه، او حتى تانجيج مع ايا كان ايه الهدف بتاعك. فلما نيجي نحدد الكلام ده، اي معادله هنبقى بنستخدمها وهندي امثله عليها في الدروس الجايه. لو انت معانا في الكورس هتلاقينا بنستخدم وبنفكر بالمكونات الثلاثه دول، بالحاجات الثلاث حاجات دول هم بيتفاعلوا مع بعض. ولذلك لما نبدا نقول معادله بقى فنقول ان في مكونات، مدخلات، تفاعل ومخرجات. التفاعل هنا دايما بيكون ما بين الثلاث مكونات دول. الثلاث مكونات دول هيبقوا موجودين فين؟ هيبقوا موجودين في العناصر بتاعه المدخلات اللي انت دخلتها، اللي انت كتبتها، اللي انت قسمتها في كتابتك. وبعدين النتيجه اللي انت عايزها. بنبدا ازاي؟ بنحدد ايه الاول؟ اكيد من غير ما اسيب لك الفرصه تقعدوا تفكروا في الموضوع. بنبدا بالنتائج، بنبقى عارفين احنا عايزين نوصل لايه، وبناء عليه نحدد المكونات، نراعي ان هيحصل ما بينها، نبقى عارفين ان المكونات دي هتتفاعل مع المتلقي تطلع لنا النتائج، ونقدر نوصل للهدف التسويقي بتاعنا، نقدر نوصل للنتيجة اللي احنا عايزين نوصل لها مع المتلقي ايا كانت هي ايه. من اصعب المعادلات اللي بيطبق فيها كده، ومن احسن المعادلات اللي تتطبق فيها الكلام ده فتفهمه وتعرفه، ومستخدمة كثيرا جدا ولكن لا يطبق فيها المعادلة دي، التفاعل ده، حاجة اسمها معادلة اسمها 1 2 3 4. 1 2 3 4 فورميلا. اللي ايه الاسم الغريب ده؟ اقول لك هو كمان مش بس اسم غريب، هو الخطوات ملهاش علاقه بالاسم. ما حاولناش نعرب لها اسم او نوجد لها اسم ونسيبها بغرابتها فتفضل فاكر ان الاسم الغريب اللي ملوش علاقه بالمكونات. لو انت معانا في الكورس هنتناقش في المعادله دي، لو انت مش معانا هتلاقي في لسته كبيره جدا من الحلقات اللي ليها علاقه بالمحتوى التسويقي والمحتوى الاعلاني والتسويق عموما والاستراتيجيز وكل الكلام ده، هتلاقي موجود ده كتير جدا عندنا على القناه، اتفرج عليهم. احنا بيجي لنا تعليقات كتير قوي يقول لنا والله ده القناه دي جامده جدا ومفروض تبقى اكبر من كده. لو انت من الناس دول ما تنساش بقى تعمل لايك، شير، سبسكرايب، تانجيج على الفيديوز دي علشان الحلقات دي والفيديوز دي تنتشر اكتر. وشكرا لحسن استماعكم، واشوفك الحلقه اللي جايه.